وهيك صار فينا نبلش. السلام عليكم جميعا، مرحبا واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. اليوم فيديونا حيكون شوي مختلف عن العادي. حناخدكم على يوم في حياة طبيب بأمريكا. فهلا نحن الساعة تقريبا 7:15 على الطريق على المستشفى. وهي قهوة هون جنبنا، وخلينا نبلش اليوم. هيك بنكون شفنا الغرفة، وهلا انا صار لازم اروح بلش الدوام. طبعا ما ننسى هاد هون بيجر. هلا طلعت من قسم الطوارئ، ما عندنا كثير مرضى. بيجوز هلا اطلع على غرفة المناوبات اشتغل لي شوي، عندي كم شغله لازم اخلصها بعدين برد بنزل. هلا ليش انا عم داوم طوارئ؟ مازال انا مقبول اختصاص اشعه. الفكرة انه هون اختصاص الاشعة مختلف شوي عن باقي دول العالم، بحيث انه هون اختصاص اشعة 5 سنين مو 4. اول سنة لازم الواحد يعمل فيها شيء غير الاشعة. في عنا 3 خيارات، اما الواحد بيعمل سنة جراحة، فقط جراحة، او بيعمل فقط باطنية، او الخيار الثالث انه هي بيعمل شغلة اسمها transitional year. هي عبارة عن مثل الامتياز عنا بالسعودية، اللي داخل طب بالسعودية بيعرف عن شو عم بحكي. فأنا هلا حاليا بلش بالطوارئ، فعندي أنا بالشهر عندي 10 شفتات، معناتها عندي 20 يوم فاضي. فدوام عادة بيكون من 7 الصبح. هلا نحن يوم سبت، بكرة أحد، مناوب سبت وأحد. فدوام بلش من 8 ل 8، 12 ساعة وبس. طبعا الواحد لازم يستغل اي فرصه بيقدر لحتى يشتغل على اليوتيوب، لانه كدكتور ما حيكون عندي كثير وقت، فكثير من الاشياء تتصور نعمل اديتنج وننزلها بايام مختلفه. فهلا بلشنا اديتنج لاول فيديو. So as you guys just saw, I just came back from a code blue. مثل ما شفتوا يا جماعة، هلا رجعت من الكود بلو. كود بلو معناته المريض اجته سكتة قلبية رئوية، معناته بطل يتنفس وقلبه ما عم ينبض. هذا يعني انه صار نحن لازم نعمل له انعاش. الانعاش طبعا نكبس له على صدره حتى نخلي القلب لسه عم ينبض ويضخ دم للمخ، بينما نحن نعطيه ادوية وصدمات كهربائية حتى نرجع نحاول نشغل القلب. طبعا هذا الكلام ما بنضل عم نعمله طول الوقت، بيتحدد بمدة زمنية. الدكتور اللي عم يعمل الانعاش او المسؤول عن هذا الفريق هو اللي بيحدد هذا الوقت. الحمد لله انا ما كنت الطبيب الوحيد اللي موجود عند المريض، كان في دكتور اخصائي موجود وهو اللي تولى الموضوع. هلا بالانعاش بالذات على حسب المريض دائما بنحتاج ايدي زياده مشان ضغطات الصدر، لانه فينا تكون متعبه. هلا لما وصلت انا كانوا هن فعليا بحاجه لانسان اخر مشان ضغطات الصدر، لانه هذا المريض بالذات كان حجمه كبير وبالتالي الضغط كان اصعب وكان ياخذ جهد اكثر. فدخلت انا عرفت عن حالي وساعدتهم وبلشنا بالانعاش. هذا المريض ضلينا نحاول ننعشه على الاقل ثلث ساعه، ولكن للاسف بلا جدوى والمريض توفى.
هلا هذا بينقلنا لموضوع مهم، انه كيف الطبيب يتعامل مع الموت. طبعا ما راح فوت بالتفاصيل على كيفيه التعامل مع الوفاه، لاني لاني طبيب مختص نفسيه ولا عندي الخبره لاني لسه باول مشوار. ولكن اهم نقطه لما اي حدا من الكادر الطبي بيتعرض لهيك موضوع، ان كان طبيب او طالب طب او ممرض، انه يعرف انه هو عمل اللي عليه وعمل قدر المستطاع، ولكن الاعمار بيد الله. اذا رب العالمين كاتب له عمر كان حيعيش، واذا رب العالمين ما كاتب له عمر كان حيتوفى. وهلا خلونا نكمل اليوم ونشوف شو في مفاجآت ثانيه. هلا احلى شيء بهي الغرفه هو المنظر الخارجي، اطلالتها رائعه، فراح اترككم بمونتاج صغير عن الاطلاله. صباح الخير. هذا اليوم الثاني، امبارح كان سبت، اليوم احد، ويكند اون كول، فلنشوف اليوم شلون بصير. هي هلا كمان رجعنا بالطوارئ، اليوم حال مثل امبارح، كمان يمكن شي بس 3 أو 4 مرضى بالأسرة، وما في حدا بالويتنج. بنشوف شلون بتصير اليوم، اذا بصير معنا شي. هلا جاني بيج تراما، هذا المريض جته إصابة، فلنشوف شو القصة. هلا راجع من البيج، الحمد لله المريضة يعني على ما يرام فيها شوية كسور بالرجل، بس ما في شيء خطير، فانتبهوا يا جماعة. أفضل شيء بغرفة الدكاترة بوظة ببلاش. جبنا قهوة، طالعين نشتغل على الفيديو. هلا بما انه الطوارئ فاضي وما عندي شغل كتير، قلت لك لنحكي عن بعض النقاط المهمة اللي الواحد لازم ياخذ فيها بعين الاعتبار قبل ما يقرر انه بده يصير طبيب. هلا اول نقطة واللي هي اهم نقطة، انه كتير ناس بتقرر انه بدها تفوت طب مشان المصاري. اللي بتفق فيه انه الطب بيوفر حياة كريمة وبيعطي اللي انا بسميه financial stability، اللي هو التوازن المالي للطبيب وعائلة الطبيب، وبالتالي ما كتير لازم يفكر بالمال، صح. ولكن هل هذا معناته الطبيب بيقدر يبني ثروة؟ لا أتفق. ليش؟ لأنه مع مرور الوقت وتغير الأحوال وتغير الأسعار، صار الطبيب نعم دخله عالي، ولكن لا يكفي على أنه هو يبني ثروة فقط من دخله المادي. كيف؟ لأنه معدل الطبيب على سبيل المثال هون بأمريكا ما يعادل ما بين 250 و 350 ألف دولار بالسنة، ولكن هذا الكلام قبل الضرائب اللي هي ممكن توصل ل 30 40 أو حتى 50% على حسب الولاية ودخل الدكتور. وبالتالي صافي المال اللي بيطلع فيه الدكتور ما يقارب 200 ألف دولار بالسنة. على الورق هذا يبدو أنه مصاري كتير، ولكن الواحد لازم ياخذ بعين الاعتبار انه بكره بده يتزوج، بده يصير عنده عائله، وبده يفتح بيت. وال200 ألف دولار نعم حتعطيه حياة كريمة لإله ولعائلته، وحيعطيه التوازن، ولكن ما حيسمح له انه يبني ثروة فقط بهذا الدخل. وبالتالي معظم الدكاترة هون بأمريكا عندهم عدة مصادر دخل. شلون؟ 1 بيشتغلوا على عدة مشافي، 2 في منهم بيفتحوا عيادات خاصة، 3 واللي هو الاستثمار متغرس جدا هون بثقافة الدكاترة بأمريكا، وهذا موضوع جدا مهم حنحكي عنه بفيديو لاحق، واللي هي معظم الدكاترة بيصنعوا ثروتهم منه. دخلك حيساعدك على انك انت تستثمر اكثر، وبالتالي يصير دخلك اكبر وبتبني فيه ثروة. نقطة ثانية هي الصبر وقدرة التحمل من عدة نواحي. الناحية الأولى هي الناحية العاطفية. المريض وأهل المريض عادة ما يكونوا بحالة عاطفية يصعب التحكم فيها، وبالتالي يصعب التعامل معه. لازم يكون الطبيب قادر على أنه يحتوي المريض وأهل المريض بحيث أنه يحاول يساعدهم بشتى الطرق. الحالة الثانية هي الدراسة. لازم الدكتور يكون عنده صبر وجلد على القراءة، لأنه الطب لا يتوقف عند تخرجك من الجامعة، ولكن بيضل عم يتطور يوم بعد يوم. أحد الدكاترة عندنا بالجامعة قال أنه من هون ل10 سنين نص الطب حينثبت والنص الآخر حيطلع غلط، ولكن المشكلة ما بنعرف أي واحد غلط. فالدكتور حتى بعد ما يتخرج ويختص لازم يضل على اطلاع بالتطورات اللي عم يصير بالمجتمع الطبي، لأنه بيسهل عليه شغله وبيساعد المريض أكثر.
هلا نقطة مهمة كتير بالنسبة للأطباء إنه لازم دائما يحط المهنة أمام حياته الشخصية، فحياته المهنية دائما بتجي قبل. هاي النقطة جدا مهمة إنه الواحد لازم ياخذ فيها بعين الاعتبار. ليش؟ لأنه في مننا بفضل وقته الفراغ ووقته العائلي على وقته المهني، وهذا الشيء لا هو حرام ولا هو عيب ولا هو غلط. لكن بعضكم بيجوز يقول لي طيب يا أنس مو كل الأطباء هيك ومو كل الاختصاصات هيك. مزبوط، ولكن معظم الأطباء وبالذات بفترة الاختصاص هن اللي بيكونوا مناوبين، لأنه الطبيب المقيم دائما ما يوقع عليه عبء المناوبة ولازم يقعد بالمستشفى طول ما هو مناوب، وبينما الطبيب المختص بيقعد بالبيت وبيعمل مناوبته من البيت. إذا اضطروا له المستشفى بينادوا له ليجي. ولكن مع كل هذا معظم الاختصاصات عندها مناوبة إن كانت داخل أو خارج المستشفى، وكل الأطباء كان عندهم مناوبات وقعدوا بالمستشفى بفترة من فترات حياتهم. هلا صارت الساعة 8 وهيك بنكون خلصنا المناوبة للويكند. إن شاء الله بس تكونوا استفدتوا من هالفيديو، وخلوكم معنا بالفيديو الجاي. سلام.